السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو. الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا رب. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم طاجين ديال الخضره. قلت غندير الغدايه وقلت لي مالا نصوروا ونشاركوا معكم. هنايا بديت على بركه الله، درت الدجاج كل واحد على حسب القياس اللي عنده. وبديت قطعت البصله، جوج بصلات صغارين هكا طوال، قطعت مطيشه وضفت عليه شويه ديال الربيع كما كتشوفوا معايا في الفيديو. صافي من بعد ما زدت الربيع درت شويه ديال المليحه وشويه ديال الزيت ورديت الطاجين يتشحر فوق البوطه. وهنايا بديت كنصايف الخضره ديالي، عندي خيزو بطاطا القرعه، ومن بعد غنزيد حتى الزيتون. هنايا الطاجين درتو على الفورنو. هنايا خوتي كان بحكم انا في الدار الاولى اللي كنت كاريه فيها كان عندها داك المجمر ديال البوطه على سقف الرخامه. دابا ملي تحولت لهاد الدار ما فيهاش داكشي، علاش دايره هاد الفورنو هذا منزله غير على واحد الفران عندي، وكنقضي به على ما نشري بوطه كبيره. هنايا من بعد غندير العطريه في الطاجين، عندي بزار سكينجبير شويه ديال التحميره الخرقوم. صافي من بعد غنبقى نزيد شويه ديال الماء على الطاجين باش ما يتحرقش معايا داك العطريه اللي درت كما كتشوفوا. صافي دابا غنخلي الطاجين يزيد يتشحر معايا مزيان. قد ما تشحر الطاجين كيطلع زوين. صافي دابا غنغطيه ونخليه ونمشي نقرد هذيك الخضيره كما كيبان لكم في الفيديو. صافي هنا بديت كنقرد الخضره، يعني الخضره كل واحد شنو يبغي يدير اللي متوفر عندنا في البيت. ماشي ضروري خص تكون الخضره كامله، بعض المره باش ما كنقضيو اللي كان عندنا في الدار نقضيو به. صافي انا هنايا تواجدت عندي بطاطا وخيزو والقرعه على حساب انا وليداتي صغارين كنبغي نوكل ليهم الخضره هكا. بعض المره شحال ما توفرت عندي الخضره، وبعض المره كتكون حتى عندي حتى 5 ديال انواع ديال الخضره هكا كنلوحها كلها على حسب الوليدات باش ياكلوا الخضره هكا. ملي كياكلوها في الصفر كيطلعوا مولفين ياكلوها. صافي دابا هنا بعد ما قربت الخضره ديالي زدت عليها شويه ديال الربيع، وغنزيد شويه ديال المليحه البزار سكينجبير. من نفس العطريه اللي درت في الاول غنديرها دابا شويه للخضيره باش تجي لذيذه معنا. وهنايا الثومه غنضيفها بهذه الطريقه هذه قطعتها. صافي غنخلط هذيك الخضيره ديالي مع داك العطريه اللي زدت ليها على هذه الطريقه هذه. ودابا من بعد ما الطاجين ديالنا تشحر معنا وداك بصيله وداك مطيشه طلقت الماء ديالها على هذه الطريقه هذه، والدجاج تشحر معنا مزيان. صافي دابا غنبدا نستف الخضره ديالي في الطاجين. والماء ما غاديش نزيد دابا الماء للطاجين حيت ضفت الماء في الاول، الماء الكافي فاش طيب ليا الخضيره. مع ان الخضيره هنايا قطعتها غير رقيقه هكا، ما قطعتهاش يعني غليظه دغيا باش طيب معايا في الطاجين، ما غاديش تاخذ وقت كبير. صافي هنا من بعد ما درت البطاطا خيزو القرعه على الطريقه هذه كما كيبان لكم. صافي من بعد درت شويه ديال الربيع. دابا غنضيف شويه ديال الزيتون، يعني اللي عنده يضيفو اللي ما عنده ما يضيفوش ماشي مشكل. كما قلت لكم اللي متوفر عندكم في البيت نقضيو به. هنايا غندوز نصايب واحد الشليضه نرافق بها الطاجين ديالي. عندي الخس درته في الماء ودرت عليه شويه ديال عفوا الخل، وخليته نحيت الخل كيعقم هكا. وصافي ودزت نقشر الخيار ومطيشه. هنا من بعد ما قشرت الخيار ومطيشه ديالي غندوز نقردهم على الطريقه. هنايا مشيت درت طليله على الطاجين لقيته باقي شويه. صافي هنايا بديت هذاك الخس بديت كنغسلو. هنا الخس اخوتي خصو يتغسل مزيان حيت كيكون فيه داك التراب وداكشي كيكون مجموع في داك الوريقات ديالو. خصنا ضروري نغسلوه مره وجوج وثلاثه حتى ما يبقاش فيه حتى شي حاجه، نتاكدوا ان راه ولا نقي معنا. صافي هنا بديت نقرد الشليضه ديالي. وهنا ما ننساش نشكر الاخوان والاخوات اللي كينضموا للقناه. جزاكم الله كل خير، في الصراحه كتفرحوني. الله يجعل سيدي ربي يفرحكم. الصراحه الواحد ملي كيكون يلاه بادي كيكون محتاج يعني للتشجيع والدعم وكل شيء. في الصراحه بالله ملي كتشوفي القناه ديالك كتزيد يعني لا بالنسبه للمشاهده ولا بالنسبه للاشتراكات كيتزادوا لك في القناه، شي حاجه زوينه شي حاجه كتفرح. وشكرا لكم مره اخرى.
هنا صافي من بعد ما قطعت الخيار دابا كنقطع مطيشه. هنا الا كنتو كتبغيو حتى بصله في الشليضه يمكن لكم تضيفوا حتى بصله. انا هنايا ما درتهاش، درت غير اكتفيت غير بالمطيشه والخيار. ودابا غنزيد عليهم الخس على الطريقه هذه كما كتشوفوا. الشلاضه كما حبيتوها تقطعوها ماشي ضروري تقطعوها هكا رقيقه، يعني على حسب الذوق ديال كل واحد. صافي هنا رديت نخلط في هذاك الفانيو، طبست الحنيت صغير شويه. غندير شويه ديال المليحه، شويه ديال البزار، شويه ماشي بزاف، واحد شويه ديال واحد العصره ديال الحامض. انا هنا ما كنديرش الخل، مع هذا في حاله الا ما تواجدش عندي الحامض كندير شويه ديال الخل وشويه ديال زيت العود. صافي كنخلط الشليضه ديالي، ها هي اصبحت واجده. هذه هي الشلاضه ديالنا، يعني الكل كيعرف هاد الشلاضه هذه. انا هنايا ماشي مره اخرى كنقول لكم ماشي كنعلم ولا شي حاجه، نقول لكم كيفاش ديروا، انا فقط كنشارك معاكم يعني الطريقه ديالي كيفاش انا كنصايب الماكله ديالي وكيفاش. صافي ماشي كنقول لكم هذه هي الطريقه الصحيحه ديروا بحالها، يعني كنشارك معاكم الطريقه ديالي. وهنا الطاجين من بعد ما طاب طفيت عليه وجا متشرب، والشليضات ديالي هادو هما. وكنتمنى لنا الاعجاب ديالكم، تجربوا بالصحه والسلامه. مع السلامه.